ما حكم إخراج زكاة المال للتبرع لأهالي غزة، وهل يجوز إخراجها قبل موعدها، وما نصيحتكم لمن يتبرع بالجهات غير الرسمية؟ بالنسبة لإخراج الزكاة لأهل غزة، نعم جائزة، ويجوز للإنسان أن يقدم زكاة ماله، لأن الراجح من أقوال أهل العلم جواز تقديم الزكاة ولو لسنتين. والتبرعات أيضا الصدقات والزكوات كلها تخرج لأهل غزة خاصة، وأن ولاة الأمر بارك الله فيهم دعوا الناس إلى التبرع، ولا يجوز لأحد أن يتبرع لغير الجهات الرسمية وهي الجمعيات الخيرية التي أنيط بها جمع التبرعات، ما يصلح، وإنما تلتزم بما جاء من توجيهات، تذهب بزكاتك أو بتبرعاتك إلى الجهات الرسمية، ويلتزم الإنسان بهذا تحقيقا للمصلحة.